عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده انا هتكلم عن المحاضره رقم 11 في سلسله ازاي تقدر توصل ل 30 نقطه يوميا. وفي محاضره النهارده انا هختص بالبرايس اكشن بتاع يوم 25/7/2025. وعنوان محاضره النهارده How to understand the narrative behind price part 2، يعني ازاي تقدر تفهم القصه وراء حركه السعر الجزء الثاني. طبعا انا كنت شرحت في المحاضره السابقه ازاي تقدر تفهم الناراتيف بتاع حركه السعر، وبالتالي انا هدخل على السلايد الاولى. طيب على الفريم اليومي للناسداك، لو تاخد بالك الشمعة السوداء في المحاضرة السابقة قلت لك ان الشمعة دي عبارة عن اوردر بلوك، وبالتالي الشمعة دي بالنسبة لي بوينت اوف انترست لحركة السعر، ان السعر يعمل لها ريفير مرة تانية واشوف السعر بينطلق بقوة للأعلى. وبما ان التحيز بتاعي بولش على الفريم اليومي على الفريم الأسبوعي، فبالتالي مش مستبعد فكرة ان السعر يرجع للشمعة دي مرة تانية والسعر يكمل الصعود للأعلى. ليه؟ لان الشمعه دي انا بستخدمها كسبورت لحركه السعر في ان هو يصعد للاعلى. ولما اقول لك سبورت يبقى الشمعه دي بتدعم حركه السعر للاعلى، مش انا بستخدم السبورت وريزيستنس في تحليلي او في شغلي او في فهمي لحركه السعر. لا، لو انا هوصلها لك بمصطلح بسيط فانا هتكلم عن فكره الترامبولين، وهي فكره ان انت اول ما بتنط على الترامبولين على طول تلقائي بترتفع للاعلى. هي نفس الفكره، ان السعر مجرد ما بينزل على الشمعه دي انا ببقى محتاج اشوف الترامبولين افكت، او محتاج اشوف السعر يصعد للاعلى. هو ده معنى كلمه ان انا بستخدم الشمعه دي كسبورت لحركه السعر. اتمنى المعلومه تكون وصلت بشكل مبسط بشكل بسيط. جميل جدا. هدخل على السلايد الثانيه. طبعا مش محتاج اقول لك ان انا طول ما انا بتريد في نطاق الديلي رينج انا لازم انزل على الجلسات، وبالتالي لو انا هنزل على الجلسات فانت اكيد عارف ان جلسه اسيا تبدا الساعه 8 مساء تنتهي الساعه 12 صباحا، وجلسه لندن تبدا 2 صباحا تنتهي الساعه 5 صباحا. وبالتالي في خلال التايم ويندو اللي موجود عندي هنا قمه جلسه اسيا، هنا قاع جلسة آسيا، السعر نزل في البريك سحب لي قاع جلسة آسيا بالشكل ده هنا هو. وأول ما دخلت جلسة لندن السعر سجل لي قمة جلسة لندن هنا، والسعر نزل سجل لي قاع لندن هنا تفاعلا مع الديلي اوردر بلوك اللي أنا كنت موضحه في السلايد السابقة. ممتاز جدا. طب أنا هستفاد إيه هنا من الجلسات؟ بكل بساطة أنا اللي هستفاده من الجلسات في اللحظة دي هي فكرة بناء ناراتيف لجلسة نيويورك. بمعنى ان لو جلسه نيويورك هتكون بولش لازم السعر يسحب لي قاع جلسه لندن، اجباري على السعر يسحب لي قاع جلسه لندن. طيب ليه؟ لان انا عندي هنا لو تاخد بالك عند قاع جلسه لندن في قاع اعلى منه هنا، يعني القاع ده اقل من القاع ده او القاعده اعلى من القاعده، وبالتالي في كتير من الكلاسيك سبورت اند ريزيستنس تريدرز هيستخدموا المنطقه دي كسبورت لحركه السعر في ان هو يصعد للاعلى. وبالتالي في حاله ان انا كنت عايز ابني ناراتيف لحركه السعر، فبالتالي السعر لازم ينزل يلكود لي قاع جلسه لندن اللي موجود هنا، من بعدها اشوف السعر يتحرك بقوه للاعلى عشان ياخد لندن هاي وياخد الايجن هاي. جميل جدا. لو رحت على السلايد اللي بعديها لو تاخد بالك على فريم ال1 مينت او على فريم الدقيقه، هنا الساعه 9:30، هنا الساعه 11، ده التايم ويندو بتاع جلسه نيويورك. لو تاخد بالك جلسه نيويورك بدات الساعه 9:30، هنا السعر صعد شويه للاعلى، بعد كده نزل بقوه لكود قاع جلسه لندن بالمنظر ده. اول ما السعر لكود قاع جلسه لندن بالمنظر ده السعر ابتدى يصعد بقوه للاعلى. طيب انا استخدمت ايه هنا في التريد كموديل انتري اعتمد عليه؟ انا استخدمت الجاب السلبيه اللي موجوده هنا. لو رحت للسلايد اللي بعديها هتلاقي الجاب السلبيه اللي موجوده هنا انا استنيت السعر يحولها لي لجاب انفرجن، يعني الجاب دي سلبيه. كل اللي استنيته ان السعر يكسر الجاب دي. مجرد ما السعر كسر الجاب دي انا فهمت خلاص ان السعر هيبتدي يصعد بقوه للاعلى، وبالتالي الانتري بتاعتي كانت موجوده من قمه الفير فاليو جاب اللي هي هنا. الستوب لوس بتاعي كان عند 50% من الاوردر بلوك اللي موجود هنا، والتيك بروفيت كان باستهداف 35 نقطه. طيب ليه؟ لان في اوقات كتير يوم الجمعه بالتحديد بيميل ان هو يكون هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، وفعلا ده اللي حصل يوم الجمعه دي خلال نطاق جلسه نيويورك. جميل جدا. وبكده انا انتهيت من محاضره النهارده، وهسيبكم دلوقتي مع التريد لايف على الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.